السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعين الأوفياء على قناتنا على اليوتيوب محل خير الدين Home Textile. خوتي اللي مش abonné معنا ي abonner معنا في القناة ويفعل زر الجرس باش يولي كامل الجديد يلحقوا. كاين هذو les sondeurs اللي دخلوا اليوم 3D digital، 3 pièces، 220 mille برك، 220 ألف برك. اي استفسار خاوتي ولا حاجه، كاينه la page تاعنا خير الدين Home Textile، ولا كاين انستغرام تاعنا خير الدين Home Textile. واللي ما عندوش la page ولا انستغرام يتابعنا في اليوتيوب. هنايا كاين بزاف فيهم les motifs. زيد شورينا les motifs. كاين هذا motif، كاين هذا motif. زيد شوي motif، زيد. كاين هذا motif troisième، هذا motif troisième. زيد هذا خاوتي كامل 220 mille، 220 ألف، 3 pièces. وعليكم السلام. كاين هذا 220 mille، 3 pièces. زيد. صلاة الخير. واش راك خويا، ça va؟ بس. زيد 200، هذا motif. كاين هذا motif ثاني كاين. هذو كامل خاوتي 220 mille. زيد. زين. كاين هذا ال motif ثاني كاين. خاوتي اللي مش abonné معنا في القناة abonner وفعل الجرس باش يلحقكم جديد، puisque كاين بزاف جديد ان شاء الله راح نطلقو في ذو الايامات ان شاء الله. هذا 220 mille. زيد. C'est bon. هادو هما خاوتي، كاين بزاف les motifs خاوتي، مازال ان شاء الله نزيدو كي يدخلوا ان شاء الله رانا نزيدو نعاودو لكم ندير لكم فيديو عليها. المهم خاوتي بقاو تبعوا فينا، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم كامل. السلام عليكم، ما تنساوش تابونو. بارك الله فيكم كامل متابعينا فيا. السلام عليكم.